بصراحة من اسمها بيبي كولر، فعلا حلوة جدا على الأطفال. بس ازاي واحدة ست شيك تستايل الكولا دي عليها؟ يعني تديها أنوثة أكتر، بس تلبس ازاي؟ تتخيط مع ايه؟ على هدوم كاجوال ولا كلاسيك؟ هو ده اللي هكلمكم فيه في الفيديو ده. بس أنا بصراحة كان عندي سؤال قبل ما أدخل في الموضوع. انتوا ليه كتير منكم الشانلز بتاعتهم مش شغالة؟ هو اصلا أنا بصراحة لما حد بيكتب لي comments من subscribers بدخل على الشانل بتاعتهم اللي عندهم channels يعني، وبلاقي channel ما فيهاش حاجة، يعني فاضية، وما بقاش عارفة ليه. انا متأكدة منه، احساسي الداخلي بيقول ان انتوا ناس حقيقيين قوي authentic، ومتأكدة برضو ان عندكم خبرة حياة. معرفش، ده احساسي. ف ليه لا؟ ليه ما تعملوش يوتيوب شانلز؟ على فكرة الناس inauthentic اللي مش على طبيعتهم، اللي مش حقيقيين، انتشروا وما عندهمش خبرات حقيقية، بيدعوا وما يقدروش يفيدوا الناس، بيكذبوا عليهم، بيقولوا لهم معلومات اي كلام علشان يجمعوهم حواليهم، منتشرين على السوشيال ميديا. فليه لا انتوا؟ يعني مش فاهمة. انتوا حقيقيين اكيد على طبيعتكم. اصلا انا شانل تعليميه، فاللي هيدخل عندي عايز يتعلم، عايز يطور حياته للاحسن. هي دي صفات البني ادم الاوثنتيك. فليه لا ما تعملوش شانلز وتنقلوا للناس خبرات؟ مش انا بديت باترون وخياطه، وحاليا اهو ستايلينج، وبعمل كمان لايف كوتشنج، وبعلم الناس ازاي تخرج من التوكسيك ريليشن شيبس. كل دي خبرات حياة اتجمعت عندي. لما بنعدي ال40 بيبقى عندنا فعلا كمية خبرات لازم نفيد بيها الناس. احنا اصلا اتخلقنا علشان كده، وكمان ما اتضغطناش في المجتمعات اللي احنا عايشين فيها غير علشان نتوجه لاتجاهات معينة، ندرس حاجة، نعرف حاجة، وبعد كده نفيد الناس. يعني انا شخصيا كنت بعاني من ايه انتي لابساه ده، او ما تعرفيش تلبسي، والهدوم دي مش لايقة على بعض. فدرست ستايلينج، وحاليا بفيد الناس باللي انا درسته. اوعوا تفتكروا اني بفيد الناس اللي كانت بتعلق عليا، لا خالص، لان دول مش حقيقيين، دول مش دارسين اي حاجه ومش فاهمين اي حاجه، وفي الاخر بيدعوا العلم وبيعملوا كده بس عشان يضايقوني، يعني ناس توكسيك. فمش الهدف كمان هم ينفعوني او ينصحوني لوجه الله اطلاقا. ما هو اللي بينصح حد لازم يكون دارس، او لازم يكون خبرته حقيقيه. فانا دلوقتي ما بفيدهمش، ما انا بشوف اللي جسمها تراينجل بادي شيب ولابسه هدوم تخلي شكلها باقي، وبشوف اللي جسمها تراينجل بادي شيب ولابسه هدوم تخليها بتامفسايز التراينجل بادي شيب، مش بتعملها بالانس، بتلخبط لها الدنيا. ما بفتحش بقي معاهم بكلمه، بتشانل الانرجي بتاعتي كلها ليكوا انتوا، بفيدكم انتوا. يعني اتعرضت لضغط، اتوجهت توجيه معين، اتعلمت حاجه، دلوقتي انا بقولها لكم انتوا. فانا اتمنى ان انتوا تبتدوا اليوتيوب شانلز بتاعتكم، شغلوها، هتلاقوا ناس محتاجه لخبرتكم. ومعلش يعني حتى اذا اي حد فيكم شايف ان الموضوع بتاعه هيبقى تافه بالنسبه لكم انتوا، ممكن يكون كده، بالنسبه لحد تاني ممكن يفيده جدا. انا مره كنت بتكلم في حته الجلوتيني سيندروم، وان ازاي الواحد يبقى مستهلك، وده بيبتدي امتى؟ بيبتدي من سن صغير، من اول ما بنتعين ونقعد نصرف فلوسنا على الشوبينج ونخرج ونفرتك من الاخر وما نتعلمش اي حاجه. من هنا بتبدا جلوتيني سيندروم، بتستمر مع الواحده لغايه لما تعدي ال50 وال60، وبتبقى قاعده طول الوقت قدام تلفزيون، تستهلك اكل، تستهلك الناس اللي حواليها، فتوصل لمراحل سيئه جدا. الموضوع ده عايزه اقول لكم ان في واحده كتبت لي عنه تعليق فيديو ده، قالت لي انت صحيتي ضميري، انا كنت محتاجه حد يصحي ضميري. شوفوا الكلمه. يعني انا بالنسبه لي الموضوع ده، انا بقول معلومه، بدي خبره، شايفاها حاجه بالنسبه لي انا نصيحه عاديه جدا، اللي ياخد بيها اهلا وسهلا. اكتشفت ان في واحده كانت محتاجه تسمع الكلمه دي، وانتوا اكيد في ناس محتاجه لكم. الخبرات اللي عندكم بالنسبه لكم انتوا عاديه، بالنسبه لهم هم مهمه، ومحتاجين حد يوعيهم. ابتدوا على طول اليوتيوب شانلز بتاعتكم يا جماعه. الموضوع محتاج بس شويه وقت، مش زي ما بيجيبوا في التلفزيون عشان ما يجيلكوش احباط. الناس بدات يوتيوب شانل مانيتايز فجاه،
100,000 سبسكرايبر فجأة، لا يعني الموضوع محتاج وقت، محتاج شغل، ويعني هتذاكروا كتير، بس مش مشكلة، وإيه يعني، ده عادي يعني. هو محتاج بس صبر وطولة بال عشان تعملوا وتبنوا كوميونتي ويبقى عندكم سبسكرايبرز. أنا في الفيديو ده بقى عايزة أكلمكم على معلومات كلها صح على فكرة. كل الستايلز، كل الدريسز اللي هتشوفوها في الفيديو ده معمولة مظبوط جدا، بس كل الموضوع إن أنا عايزة أتكلم على إزاي الوحدة ترجع تتواصل مع جسمها، ترجع للفيمينين انرجي مرة تانية. هي في حاجات كتير قوي بتتعمل عشان ده، بس الهدوم مهمة. الهدوم مش من الحاجات اللي نستهون بيها. ان الواحدة تفضل طول الوقت تلبس بنطلونات مثلا، ما تلبسش دريسز خالص، ده ليه تأثير على الفيمينين انرجي بتاعتها على فكرة، ده حقيقي. فالهدوم عامل. انا دلوقتي عايزة اقول لكم على البيبي كولر. هل الست ما ينفعش تلبس بيبي كولر؟ شكلها بيبقى child like، يعني طفلة مش ست خالص. إذا لبست البيبي كولر دي على درس معمول فيه تجسيم أو بلوزة فيها تجسيم، معروف إن جسم الست قدام غير ورا. الباترون البيزك بتاع الست، الباترون الأمامي أطول شوية من الباترون بتاع الخلف، علشان الست عندها صدر، عشان كده ده أطول. فهي مش نفس باترون طفلة. بس لو هنستخدم الباترون البيزك اللي ما فيهوش تجسيمات خالص وحطت عليه البيبي كولر، هيدي احساس طفلة، لان كمان اطفال ما عندهمش تجسيمات، هدومهم ما فيهاش تجسيمات خالص، هيدي نفس الاحساس. احنا عايزين نظهر ونبرز الفيمينين انرجي عن طريق اللبس. لو الست عايزة تحط البيبي كولر دي تلبسها على بلوزة معمول لها اي نوع تصريفة بنسة، مش حاجة محددة، اي تصريفة بنسة هتخلي الكيرفز بتاعة الجسم تبقى باينة. الشكل الفيمينين بتاع الهدوم مع البيبي كولر دي هيديها شكل اكتر من رائع. فيميل فعلا، مش لازم تبقى الهدوم رسمي يعني فورمال للمكتب او للميتينجز، لا، ممكن تلبس دريس عادي جدا، بس برضه يكون في تجسيم وتحط عليه البيبي كولر، هيدي شكل فيمينين جدا. الدريس اللي انا بتكلم فيه ده اللي هو المعمول بالبيزك بادس، لو اتحط عليه البيبي كولر فعلا هيديها شكل طفلة، بس هو مش غلط، هو صح، مش غلط خالص على فكرة. بس الافضل يعني ان هو يتحط عليه ماندارين كولر مثلا، علشان ما يخليهاش شكل تشايلد لايك، يعني شكلها كأنها طفلة، وممكن من غير اصلا كولا خالص عادي. انا اصلا الدرس ده نفذته قبل كده من غير كولا، ما فيهاش حاجة، ينفع. الواحدة اذا لبست هدوم feminine اكتر تبرز feminine energy، اذا لبست حسب البادي شيب وحسب السكين تون بتاعها بتثق في نفسها اكتر، بيبقى بتحس بانوثتها اكتر. في عوامل تانية، في انها تمشي في الطبيعة، ده مهم قوي، في انها تاخد كل حاجة بالراحة، تاخد فنجان قهوة كده بالراحة وهي قاعدة، تستمتع بالطعم وتلمس الفنجان وتحس بحرارته وتشغل الحواس بتاعتها، دي بتخلي الست ترجع برضو للفيمينينيتي مرة تانية وتتواصل مع جسمها والحواس الطبيعية بتاعتها. في حاجات تانية، بس الهدوم ما نقدرش نستهون بيها. الواحدة ما تلبسش حاجات ترجعها طفلة مرة تانية، لا خلاص، تبرز الطاقة الأنثوية بتاعتها. هو ده اللي أنا كنت عايزة أقوله في الفيديو ده، وأرجع أكد على معلومة، ولا حاجة من الدريسز اللي أنا طلعتها دي فيها ولا غلطة، كله صح. اللي عايزة تلبس أي حاجة تلبس على كيفها، يعني المقصود إني مش أفرض رأيي على حد، هي الفكرة إني لو أعرف باترون الخياطة وفي نفس الوقت فاهمة ستايلينج وبسيرش في مجال feminine energy عشان أعرف إزاي الست ممكن ترجع تتواصل مع جسمها مرة تانية، لقيت إن كله بيخدم بعضه، وحبيت أعمل لكم الفيديو ده وأوصل لكم المعلومات دي. شكرا وقتكم، شكرا متابعتكم، اتمنى الكونتنت يكون عجبكم. لو عجبكم please like and share، واعملوا subscribe للشانل واضغطوا النوتيفيكيشن ده. اشوفكم الفيديو الجاي.